النهاية السعيدة تاع القوبليات الوردية الهائجة تاع ولاد يعيش في البليدة برعاية عمك البياري، ويبعثهم العالمية، يديروا لهم المسايس الفضية ويبعثوهم العالمية. الصحراء تاكلهم، يلق لهم سجن في الصحراء. هذا شوفوا معنا كرام دايرين هكذاك. هبط راسك، تهبط راسك دروك بالاحمر بالاكحل بالازرق، قالوا مهبطين رسانهم. هاي شفت العالمية واش دير اخوتي، قبضوهم بيهم بال matériel تاعهم، بالكمون الكروية التمري التيرقودة، هاي السيوف المطارق. شوف معنا خاوتي، مع سبق الإصرار والتسرسر قبضوهم مع سبق الإصرار والتسرسر. بدات تبان خدمتنا خاوتي، النتيجة راهي تبان كيما راكم تشوفوا. هاي مع سبق الإصرار والتسرسر. تحياتنا للبياري وتحياتنا للمشاهدين، وربي يحفظكم إن شاء الله. ها بالسيوفة خدامة با با با، حكموهم، تستاهلوا، يستاهلوا القبلية هذه. فرحة ليكم وليا، وفرحة قال المجتمع. هذو راهم اوباش، هذو ما يليقش يعيشوا برا. هذو normalement يعطولهم على الاقل يعطوهم 10 10، يروحوا ب10 10. ها المسايس الفضية، المسايس الفضيين طايحين عليهم يا خاوتي، والشورت الازرق تريكو الازرق برصا من هي. هيا partagez الفرحة مع اخوك وخليها تروح للعالمية.